السلام عليكم حبابي، لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير. كنتمنى نلقاكم الفيديو ديالي في صحيحه جيده. كنتمنى تكون اخباركم مزيانه. كنتمنى تكونوا كتهلاو في الصحيحه ديالكم، كتبعوا الريجيم. المهم البنات، في هذا الفيديو عندي لكم جوج وصفات للكحه. كما كتعرفوا المغرب كامل جوج افواج. الفوج الاول مرض، هذه شي 2 سيمانات، النص طاح والنص دابا طايح. كما كتعرفوا البنات، هاد النزله هذه اللي جات دابا جات مجهده بزاف. بزاف ديال الناس شراو الدواء والو ما دار ليهم والو. خصوصا السيروات نتاع الكحه ما قدات والو. انا كنت طحت واحد 2 سيمانات، ما خليت ما شربت. اللي شرا شي سيرو كنمشي نشرب معاه، والو ما بغاتش كتحيد مني الكحه. خصوصا فاش كنمشي في الليل النعس كتشدني ما كتحبش، كنبقى كح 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 حتى كيخرجوا عيني وكنجيف وكيدمعوا عينيا. خصوصا فاش كنتغطى ما خليت ما درت. المهم البنات، حتى درت هاد الوصفه هادي. درت هاد الوصفات بجوج. درت الوصفه الاولى نهار الاول، وصفه النهار الثاني. من داك النهار الحمد لله فاش درت الوصفه الاولى داك النهار والله ما كحيت، نعست فرحت الله. ونهار الثاني جاتني شويه بالنهار، درت الوصفه عاوتاني الثانيه، صافي من تما تهنيت الحمد لله. وهاد الوصفه البنات اللي غنعطيكم منها مزيانه، كتنقي الصداع. كما كتعرفوا دابا شحال من واحد فينا كتكون فيه كورونا وكيتسحب لينا غير نزله ديال البرد. ومزيانه هاد الوصفه اللي غادي نعطيكم الاولى، اللي هي ديال البصله وديال العسل الحره. تنقي لينا الصدر وتحمي لينا حتى الريه الا كان شي فيروس لا قدر الله. المهم البنات ندوزو للوصفه الاولى. الوصفه الاولى غادي نحتاجو بصله كومبلي. غادي نحتاجو العسل الحر. شنو ما كان عندكم، اي عسل السيدر، عسل الزعتر، اللي كان عندكم، مهم غير تكون حره. غادي نشدو البصله، غادي نحكوها بالحكاك حتى ناخذوا الماء ديالها. منين ناخذوا الماء ديالها نديروها في شي كاسروله صغيره، وناخذوا معاها معلقه كبيره ديال العسل الحره. هانتوما فاش نحكوا البصله ناخذوا معلقه كبيره ديال الماء، هي الماء ديال البصله، نحطوها في كاسروله تكون صغيره، وناخذوا معلقه كبيره ديال العسل ومعلقه كبيره ديال البصله، ونسخنوهم في ديك الكاسروله. نسخنوهم غير شويه، ماشي نطيبوهم، نسخنوا، نحسوا بان هاد الخليط هذا سخن. صافي فوقاش غادي نديروا هاد الوصفه، نكونوا صافي غادي ندخلوا الفراش ديالنا، نشربوا هذيك الخليط بعد ما نسخنوا، نمشيو نيشان لبلاصتنا. رحمه ديال الله، جربوها وانتم غادي تشوفوا. كتنقي حتى الصدر ولا كان شي حاجه. انا الحمد لله كانت فيا كورونا، الحمد لله فاش درت هاد الوصفه ما حفظني الله. لان البصله اش غندي نقول لكم، معجزه. هاد البصله هذه فيها شفاء صراحه، فيها دواء، فيها نقول لكم معجزه. الوصفه الثانيه البنات حتى هي واعره. بالنسبه هاد الوصفه الثانيه حتى هي واعره بحال الاولى، غير هي بالنسبه للناس اللي ما عندهمش العسل. كاينه الوصفه الثانيه كلشي متوفر عنده. غادي نحتاجو زيت العود، وغادي نحتاجو السكر كلاصي. هاد الوصفه الثانيه البنات نقدروا نستعملوها حتى الدراري الصغار. غادي ناخذوا معلقه كبيره ديال السكر كلاصي، وغادي ناخذوا معلقه كبيره ديال زيت العود، ونسخنوهم حتى هما في كاسروله حتى يذوب داك السكر كلاصي، ما يبقاش يبان بيض حتى يذوب. صافي ونشربوه ونعسو. حتى هي واعره هاد الوصفه، والله العظيم واعره، وكتنقي حتى هي الصدر. عرفتي فاش كتكحوا كتخرجوا كاع داك الشيء اللي كيكون في الصدر. وهاد الوصفه الثانيه نقدروا نعطيوها للاطفال ديالنا. حتى هي كما كتعرفوا الاطفال ديالنا فاش كيتقاسوا بالكحه حتى هما مساكن ما كنخليو لا سيرو لا والو، ما كيتشافاوش. هاد الوصفه الثانيه واعره، ما تعطيوهمش الوصفه الاولى لان العسل مجهد عليهم والبصله مجهده عليهم. عطيوهم الوصفه الثانيه فيها سكر كلاصي وفيها زيت البلديه واعره. الا ما قدرتوش تعطيوهم زيت البلديه، الا زيت العود مثلا عندهم حساسيه منها، ديروا ليهم معلقه ديال السكر كلاصي مع معلقه ديال زيت المائده، زيت الطبخ، يعني بحال السير كاين في السكر كلاصي. اش غادي نقول لكم، بالنسبه للناس الكبار يديروا زيت العود، بالنسبه للدراري الصغار نعطيوهم زيت المائده. وجربوها البنات، وصفات واعرين بزاف. قلت لكم 15 يوم وانا كنكح، والله ما بغات تحبس مني الكحه. ما خليت سيرويات، شرب شي 3 ديال الانواع ديال السيرويات وكاملين غاليين. والو لا الليل لا النهار كنكح. وصفات زويونين بزاف، جربوهم وغادي تشوفوا بعينيكم.
وباي باي عليكم حتى الفيديو اخر.